بسم الله الرحمن الرحيم ويقال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ من آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي فلما افل قال لا احب الافلين فلما راى القمر غازيا قال هذا ربي فلما افل قال قال لئن لم يهديني ربي لاكونن من القوم الضالين فلما راى الشمس بازقه قال هذا ربي هذا اكبر فلما فلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجيت وجهي للذي فتر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هَدَانِ ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعملون